الغربة تربة، فما تقوليش سيبها بقى وارجع. أنا خطيت، أنا خطيت وسبت خطاوي في بلادي، وفجأة لقيتني متوزع وبترنح على نصل أحلامي، لا بتقدم ولا عارف يوم أرجع. نساني تراب الحي، نساني تراب الحي، وشجرة كنت أرويها، ودبلة فاتتني للأيام، وقصة كنت أحكيها، وذكرى تنادى عن نسيان، وفكرة خايفة لو تطلع. ليالي الغربة زي البحر هتغرق فيها مهما تعوم، وتندق فيها مين ما تحب، فلا تلاقي كلام يتقال ولا تلاقي ودان تسمع. يا فاكر ان شغلي كفيل ومتشارك في بير بترول، تعال انظرني اخر الليل وانا راجع كسيح مقتول. اخاف الموت 200 مرة وانا لوحدي في ليل بعبع، وبتكلم مع حالي ويمكن اكون ما بتكلمش من اصل، وبتكلم مع حالي ويمكن اكون ما بتكلمش من اصله، وجوايا انين مكتوم، وبكتر في ساعات الفرح وقلب ذكرى من الماضي عشان اضحك، ولو ضحكه على الفاضي لعل الوحده تتزعزع، ومن الفاضي طبطبني ومن في الدنيا دي فاضي، ما كله بيجري ورا حلمه، وده الواقع وده العادي في دنيا شالت البرقع. ولو مظلوم هتتغرب، ولو ساكن ما بين أهلك، ولو شاب الطموح جواك غلان الغربة تندهلك، فتتنازل وتتنازل وأحيانا لها تركع. يا فاكر إن شغلي كفيل ومتشارك في بير بترول، تعال انظرني آخر الليل وانا راجع بعلبة فول، وبستعجل في خطواتي وخايف انها تسأل.